هنتكلم عن الهارت فالفز كمقدمة للهارت ساوند. الهارت فالفز صمامات القلب، عندنا نوعين من صمامات القلب. النوع الأولاني بنسميه AV فالفز، وتسمى AV فالفز لأنه ما بين الاتريا وما بين الفنتريكل، بيسمح بعبور البلد في وان دايركشن من الاتريا للفنتريكل. النوع اللي اسمه الاي فالفز هم عباره عن صمامين. الصمام الاولاني اللي على الرايت سايد اسمه ترايكاسبيد، واللي موجود على الليفت سايد اسمه الميترال. الترايكاسبيد له 3 كاسب، بينما الميترال فالف بيبقى له 2 كاسب. الاي في فالفز ترايكاسبيد فالف وميترال فالف بيسمحوا بعبور البلد من الاتريا زي ما اتفقنا للفنتريكل. بيفتحوا ديورنج سيستول ولا ديورنج دايستول؟ بيفتحوا امتى؟ القلب بيملى بفترة الدايستول، يبقى دول لابد هيفتحوا في فترة الدايستول علشان القلب والفنتركل يعبي دم ويملى دم في فترة الدايستول، يرتاح ويملى دم. ويقفلوا امتى؟ يقفلوا في فترة السيستول لما هكون عايز الفنتركل يضخ الدم اللي فيه الى البيج فيسلز اورتا اند بالمونري ارتري. خلي بال حضرتك، ده كسب اهو، شفته كده، ودي كسب. والكسب ده خلي بال حضرتك من جوه الفنتركل بيبقى فيه كده امتدادات للميوكارديال ماسل اسمها بابيلاري ماسل، عامله زي الصوابع كده، مرتبطه بالكسب ده بعباره عن روابط اسمها كوردا سنديني. ده كلام اناتومي طبعا عشان يمنع ان الكسب دي ما تتقلبش الى داخل الاتريا. كويس، عظيم ان يبقى في تكامل ما بين المعلومات. النوع الثاني من الفالفز هو السيميليونار فالفز. والسيميليونار فالفز شباب ادي الاورطه، في هنا هو الاورطه الفالف، بس الاورطه اللي طالع من الليفت فنتريكل لا ده بيلف ناحيه اليمين، رايح ناحيه اليمين، بينما من الليفت من الرايت فنتريكل ده البلمونري ارتري، وبالتالي هنا اسمه بالمونري فالف، ودولهم 3 كاسبس. يبقى aortic and pulmonary valves اسمهم semilunar valves. دول يفتحوا امتى؟ during systole ولا during diastole؟ during systole، لان systole معناها contraction في الفنتريكل و ejection of blood، اندفاع البلد، ولذلك لابد يفتحوا فترة السيستول ويغلقوا في فترة الدايستول. يا شباب قفلة الفالفز بينتج عنها صوت، هو اللي احنا جايين نتكلم عنه النهارده، اسمه هارت ساوند، اصوات القلب. اصوات القلب المعتمدة 4، فيرست وسكند وثيرد وفورث. طب اللي احنا بنسمعهم فعليا بالسماعة، السماعة اسمها ستيتوسكوب. ستيتوسكوب انا بسمع فعليا الاول والثاني، طب والثالث والرابع ما بسمعهمش الا في حالات خاصه. امال عرفنا انهم موجودين ازاي؟ في جهاز بيسجل الصوت على هيئه موجات اسمه فونوكارديوجراف، ما شفناهوش ولا انت هتشوفه يعني فونوكارديوجراف ده، لكن السماعه اللي هنحطها على التشست بتاع الشخص او المريض نسمع بيها كويس الفيرست والسكند. طب والثيرد والفورث يا دكتور؟ زي دكتور زبد، طب فين يا ابني الثيرد والفورث؟ لا دول بنسمعهم يا دكتور في حالات خاصه، لكن ممكن نسجلهم بجهاز اخر. تعالوا بينا نقارن ما بين الفيرست والسكند هارت ساوند كمقارنه سريعه. احنا قلنا يا شباب قفله الفالفز ينتج عنها صوت. الفيرست والسكند هارت ساوند، وده درس اهميته القصوى في العملي. الاهميه بتاعت الدرس اللي احنا بنتكلم فيه في العملي زي اهميه الاي سي جي ما قلناها انها في العملي.
برضو اهمية الهارت ساوندز يعني تكتب فوق كده هام عملي. الفيرست هارت ساوند ده الصوت اسمه الاول يبقى سببه على فكرة حاجتين. دي فالفيولار، ما احنا اتفقنا قفلة الصمام الكاسبس بتاعت الصمام لما بتقفل تطلع تعمل صوت تشارك في صنع هذا الصوت. فسبب هذا الصوت او اول جزء او الجزء الرئيسي المكون لهذا الصوت هو sudden closure في الاي في فالفز. وعشان ما تنساش ايها العبقري ايه ده الحرف الاول في اللغة الانجليزية، الاول يكون الصوت الاول. قفل الاي في فالفز، قفل الاي في فالفز يكون الصوت الاول. مش بس هو دوت المكون الوحيد للفيرست هارت ساوند، لكن في برضه مكون للفيرست هارت ساوند، وهو ان لما بيحصل كونتراكشن في الفنتركل، كونتراكشن في الفنتركل ويحصل ايجكشن اوف بلاد. يعني ايه ايجكشن؟ ادي اهو الفنتركل وادي مثلا الاورطه. فلما يحصل ايجكشن اوف بلاد، اندفاع البلاد من الفنتركل في الاورطه الوول بتاعته بتتهز، يحصل لها فايبريشن اوف اورطه نتيجه ايجكشن اوف بلاد، برضه بيشارك في صنع هذا الصوت. ولذلك هذا الصوت يا شباب بيتصنع بجزئين، بحاجتين: قفل الفالفز sudden closure of AV valves، اثنين جزء فاسكولار، دي برضه اهي فاسكولار، الفايبريشن رجرجة البيج فيزل pulmonary and aorta. الفايبريشن بيحصل امتى؟ لما يندفع فيهم البلاد، ايجكشن اوف بلاد من الفنتركل الى البيج فيزل. رجرجة الوول بتاعة البيج فيزل تشارك ايضا في صناعة الصوت الاول. لكن مين السبب الرئيسي؟ مين cause of the first heart sound؟ sudden closure of AV valves. مين هم دول؟ tricuspid and mitral valve. طب دوت الفيرست هارت ساوند بيحصل امتى؟ قال لك at beginning، في بداية السيستول of systole. ان شاء الله هناخد في القريب حاجة اسمها كاردياك سايكل، ودي مكونة من 8 فيز، من 8 مراحل. at beginning of systole الصوت الاول ده بنرصده بنسمعه في بداية السيستول في فيز اسمها، بص حضرتك من كلمة سيستول عشان ما نروحش بعيد، ايزومتريك كونتراكشن فيز. نقصد بالكونتراكشن هنا الكونتراكشن اوف ذا ventricle and maximum ejection phase. contraction phase و ejection phase. اندفاع الدم هنا يا شباب من الفنتركل الى الاورطه، رجرجة الاورطه يؤدي ايضا الى تصنيع هذا الصوت الفيرست هارت ساوند. انا سامع ساوند، في ساوند. الفيرست هارت ساوند بالسماعه انا بسمعك، ايه الكاركتر بتاعك؟ ايه مميزاتك؟ انا بسمع على هيئة لب، لانك لما تحط سماعة تسمع صوت الفيرست والسكند لبضب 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 لب. يبدأ بحرف ال، منها خرج كل الكاركتر الاولاني انه لو امبليتيود، اقل في القوة من السكند. انا بقارن بين فيرست وسكند، عشان كده بضدها تتميز الاشياء لان حاطينها في جدول علشان يبقى الامور واضحه ان شاء الله ومفيش فيها مشكله. فانا كلمه لو امبليتيود بالنسبه للسكند هو اضعف. لو بيتشد، كلمه بيتش يعني حده الصوت، يعني تردده، هو تردده اقل من السكند، هو حوالي من 25 ل 100 هرتز، التردد بتاعه اقل، حدته اقل. كلمة اللي قلت لحضرتك دي المفتاح بتاع الكاركتر بتاع الفيرست هارت ساوند. longer in duration، ده بياخد وقت اطول، حوالي 15 من 100 سكند، وجت MCQ قبل كده، يبقى مدته حوالي 15 من 100 سكند. longer in duration. الفيرست هارت ساوند احسن مكان يتسمع فين؟ ده في العمل. يقول لك يا دكتور تسمع الفيرست هارت ساوند فين؟
انا لو حطيت السماعه على اي مكان في الشيست هسمع لفظ، هسمع الفيرست والسكند. بس السؤال هو size of best hearing، احسن مكان يتسمع فيه الفيرست بوضوح هو ناتج عن قفل مين؟ tricuspid and mitral valve. يعني هو في الحقيقه قفله صمامين، الصمامين دول خلي بالك مش بيقفلوا مع بعض بالظبط، ده في واحد بيسبق الثاني. اللي على الليفت سايد الفالفز اللي على الليفت سايد بتقفل قبل اللي على الرايت سايد، ده حاجه بسيطه جدا. فاحنا بنقول حضرتك اسمع هذا الفيرست هارت ساوند فين؟ نسمعه في المكان التالي. ادي الاسترنم اهي عند الانجل اوف لويس ماسك السكند ريب، تحتيه السكند سبيس، الثيرد ريب الثيرد سبيس، الفورث ريب الفورث سبيس، الفيفث ريب الفيفث سبيس. في الليفت فيفث انتركوستال سبيس. فانا جبت كده الخط العرضي لازم خط طول، قال لك في الميد كلافيكولار لاين في منتصف الكلافيكل، بس يبقى في المكان ده بيسموه المايترال اريا. هحط سماعتي بالعربي هنا هو يا شباب في المكان اللي انا بشاور عليه ده. ادي خط الطول ميد كلافيكولار لاين. طب وادي خط العرض الليفت فيفث انتركوستال سبيس. بنجيبه ازاي؟ ادي السوبرا ستيرنال نوتش، انزل بايديا احس هنا ريدج، حته كده قرقوشه كده، حاجه كده مش مريحه، طلعه مش مريحه، اسمها انجل اوف لويس، ماسكه في السكند ريب، تحتيه السكند سبيس، ثيرد ريب ثيرد سبيس، فورث ريب فورث سبيس، فيفث ريب يبقى تحتيه الفيفث سبيس زي ما كنت بشاور. يبقى ادي المكان اللي انا بحط عليه السماعه بتاعتي اسمها مايترال اريا. مايترال اريا احسن مكان يتسمع فيه قفله المايترال فالف، يسمع قفله المايترال فالف في هذا المكان. اوضح صوت للكلوجر اوف مايترال فالف للفيرست هارت ساوند، اوضح صوت للترايكاسبيد كومبوننت برضه للفيرست هارت ساوند هو الترايكاسبيد اريا عند اللور اند اوف ستيرنم على الرايت بوردر. يبقى دول المكانين اللي بحطهم بالسماعه، احط السماعه عليهم اسمع فيهم الفيرست هارت ساوند بوضوح. يبقى انا هسمع الفيرست هارت ساوند في اي مكان على الشيست، ولكن لما يقول لي الدكتور في العمل زي ما اتسال قبل كده يا ابني الفيرست هارت ساوند سببه ايه؟ كلوجر يفندم في الاي في فالف، ثم فايبريشن في البيج فيزلز نتيجه الايجكشن اوف بلاد. طب بتسمعهم فين؟ يبقى لما دكتورنا العزيز يجي لي كده وانا بالسماعه بتاعتي اقول له يا دكتور هنا في الليفت فيفث انتركوستال سبيس في الميد كلافيكولار لاين، والثانيه هيبقى هنا عند اللور بارت اوف لور بوردر اوف ستيرنم. يبقى المكانين دول بسمع فيهم الفيرست هارت ساوند بوضوح. هسمع السكند ولا مش هسمعه؟ هسمعه، بس لما اتكلم على الفيرست هو الاوضح، بيسمع اوضح في هذا المكان. الفيرست هارت ساوند ممكن حاجات يزودوا الفيرست هارت ساوند مايترال ستينوزيس، ضيق في الصمام الميترالي. بينما الميترال ريجرج، ايه ريجرج دي؟ ريجرج يعني رجوع. يا عبقري ادي الكاسبس اهي، وادي الاتريا، وادي الفنتركل. ستينوزيس معناها ضيق في الصمام. لو في ضيق في الصمام الكاسبس هناك يا شباب في ضيق في الصمام، لكن الكاسبس بتبقى لتحت كده، لما تيجي تقفل تروح مقربه من بعض وخبطه عامله خبطه جامده شويه، فبتعمل حاجه اسمها زياده في الفيرست هارت ساوند. بينما كلمه مايترال ريجرج او مايترال انكومبتنس معناها ان الصمام مفوت، ما بيقفلش قفل كامل، يعني بيقفل كده ويظل برضه جزء منه مفتوح، فممكن شويه بلاد بين الفنتركل يرجعوا للاتريا. يبقى هنا بيفوت، بيسمح ان البلاد يعدي في دايركشن مختلف عن الدايركشن الرئيسي من الاتريا للفنتركل، ده هو بيسمح ان البلاد ممكن يرجع مره ثانيه، ما بيقفلش كويس، فالصوت ما بيبقاش فيه قفله كويسه، فما بنسمعش الصوت الفيرست هارت ساوند كويس لو في مايترال ريجرج. مع المايترال ستينوزيس نسمع الصوت الفيرست هارت ساوند قفلته اوضح. ضيق في الصمام، ريجرج اتساع في الصمام او بيفوت، خليك بالعاميه تبقى اسهل شويه. برضه الفيرست هارت ساوند ممكن يزيد مع حالات التاكي كارديا، تاكي كارديا اقصد فيها زياده في الهارت ريت. مع السيني تشيست سي اهي سي
شيست سينك شيست، واحد جلد على عظم، تحط نفس السماعه تلاقي فيرست هارت ساوند ما شاء الله وصل لك كويس، عكس الشخص الاوبيز. الناس اللي عندهم هايبر دايناميك سيركيوليشن هنسمعها كتير من هنا ورايح. هايبر دايناميك يعني رابد. الناس اللي الدوره الدمويه بتاعتهم سريعه ودي لها اسباب متعدده، يعني اللي عنده زياده في افرازات الغده الدرقيه، سرعه في سرعه في الدوره الدمويه. الرياضي اللي بيلعب رياضه سرعه في الدوره الدمويه. السرعه في الدوره الدمويه بيبقى معاها صوت الهارت ساوندز بيبقى اوضح. هايبرتنشن ارتفاع ضغط الدم برضه هنا هو يا شباب يؤدي الى زياده الفيرست هارت ساوند، والعكس صحيح، يعني لو انا هايبر يبقى انا هايبر دايناميك يبقى هايبو دايناميك وهكذا. سينيك شيست يبقى واحد اوبيز، مايترال ستينوزس يبقى مايترال ريجاج، تاكيكارديا يبقى براديكارديا وهكذا. سهله وبسيطه. ده الفيرست هارت ساوند. امال السكند هارت ساوند قلنا بضدها تتميز الاشياء. يا سكند هارت ساوند انت بتبدا بحرف ايه؟ ببدا بحرف اس. سكند هارت ساوند سيستول. ايه اللي بيتقفل؟ الايدي فالف بتتقفل في وقت السيستول. امال الدم يندفع ازاي عن طريقها؟ بتقفل في وقت الدايستول. انا مش فاهم السؤال عشان اعرف اجاوب عنه. في بدايه السيستول نتيجه قفله هذا الفالف مين؟ الايدي فالف. الايدي فالف بتقفل، لكن السيميليونر فالف بتبقى فاتحه عشان يطلع من عن طريقها الدم الى اتجاه الاورطه والبلمونري، فهو طالع الدم بيرتج البلمونري فيعمل الصوت ده. انما احنا بنتكلم في السكند هارت ساوند اللي بيحصل at the beginning of diastole بسبب السكند هارت ساوند يبدا بحرف الاس. سكند، فده سببه قفل في السيمي ليونر فالفز، قفل في الاورتيك والبلمونري فالف. قفلة الاورتيك والبلمونري فالف اللي بتبقى at the beginning of diastole في فترة تسمى isometric relaxation phase of the ventricle بيبقى في قفلة للسيميليونر فالفز فتصنع لي السكند هارت ساوند. فالاس معها اس سكند سيميليونر فالفز فما تنسيش. طب الصوت اللي انا بسمعه ده بيبقى على هيئة ضب. لطب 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 لطب. ضب دي عبارة عن سكند هارت ساوند. خلي بال حضرتك بص هنا البي تقيلة بمعنى الاقيها هاي هاير، ده بالمقارنة بالهاير ان امبليتيود، مقارنة قوته اعلى من الفارس. هلاقي هاير ان بيتش هاي بيتش، الحدة والتردد بتاع الصوت اعلى من 100 ل 200 هرتز. الديوريشن شورتر ان ديوريشن، 1 من 10 سكند، الثاني كان 15 من 100، يعني ده كانه 10 من 100، 1 من 10 سكند. فشورتر ان ديوريشن، هاير ان امبليتيود، هاير بيتش، مكون من قفلة 2 صمام اورتيك اند بالمونري فالفز. الاثنين بيتقفلوا، بس هما الاثنين بيتقفلوا في نفس الوقت. لا حقيقة مش في نفس الوقت. الاورطة بيقفل قبل البالمونري، لان اللي بيقفل هو البريشر. اللي بيقفل البريشر على جانبي الفالف، حيثما كان الاكبر يفتح، حيثما كان يعني انا عندي الكف اهي بتاعه الاورطه، لو البريشر زاد هنا في الاورطه يرجع هنا هو ممكن يقفل لي هذا الكف. لو البريشر زاد هنا في الفنتركل عن اللي في الاورطه يفتح الكف، فالكف ده بيتفتح بتوازنات البريشر حواليه. انت عندك دلوقتي هذا السكند هارت ساوند، لا ده مكون من جزئين في الحقيقه، لان الاورتيك بريشر اورتيك فالف بيقفل قبل البلمونري، ففي هنا هو الصوت وكانه مكون من جزئين. احنا بنسمعه كصوت واحد نتيجه ان الاثنين بيقفلوا ورا بعض، ودينا ما بيلقطش الفرق بتاع قفل ده قبل ده، لكن في الحقيقه الاورطه يقفل اولا ثم البلمونري يليه. فهنا هو بنسميه فيرست السكند هارت ساوند مكون من جزئين نتيجه قفل الاورطه قبل البلمونري. لكن هل ممكن يا شباب لما نحب نسمع هذا السكند هارت ساوند بوضوح
نسمعه فين؟ فين السايتس اوف بيست هيرنج؟ قال لك والله مكانين، اورتيك اريا وبالمونري اريا. احنا اتفقنا ان الاورطه طالع من الليفت فنتركل، لكنه بيروح ناحيه الرايت، ولذلك ان هو يا شباب احسن مكان اسمع فيه السكند هارت ساوند اللي هو قفله الاورتيك فالف بيتسمع في الرايت. سكند انتركوستال سبيس في الباراسترنم، يعني ادي الاسترنم اهي، ادي الانجلو فلويدز والسكند ريب، تحتها السكند سبيس على طول. احسن مكان اسمع فيه الاورتيك فالف كلوجر هو الحته دي الاورتيك اريا، وقدامها دي البالمونري اريا في السكند انتركوستال سبيس على الرايت، وباراسترنم يعني بجوار الاسترنم مباشره، والبالمونري قدامها، لان البالمونري طالع من الرايت فنتركل كان بيروح ناحيه الشمال، ولذلك البالمونري اريا بتبقى هنا على الليفت سكند انتركوستال سبيس باراسترنم، خط عرض وخط طول. جبت المكانين، فلما يجي الدكتور يقول لي تعالى يا دكتور اسمع لي السكند هارت ساوند، ما احطش على المايترال اريا ولا الترايكاسبيد اريا، احط على الاورتيك اريا والبالمونري اريا وابقى عارف اماكنهم اهي. فلازم كده من السوبراسترنال نوتش احط صبعي وانزل عند الانجلو فلوس، ده سكند ريب تحتيه سكند سبيس، يبقى انا بحط السماعه بتاعتي هنا. لو حبيت اسمع الاورتيك اريا هسمع السكند هارت ساوند، لكن اكتر مكون بسمعه في السكند هارت ساوند هو الكلوجر اوف اورتيك فالف، قدامه على طول الناحيه الثانيه البالمونري فالف كلوجر. لكن هل ممكن السكند هارت ساوند اسمعه هو صوتين؟ اسمع السبليتنج. سبليتنج يعني انقسام في السكند هارت ساوند، يسمع السكند هارت ساوند مشقوق، اسمعه منقسم، اسمعه صوتين، ممكن سبليتنج اوف هارت ساوند. احنا قلنا يا شباب ان السكند هارت ساوند الاورتيك فالف بيقفل الاول، يليه البالمونري فالف، والمسافه بينهم مسافه بسيطه جدا، فاحنا بنلقط ودننا بتلقط الصوت على انه صوت واحد. لكن هل ممكن ودننا تلقط ان هم صوتين؟ هيبقى السكند هارت ساوند حصل له حاجه اسمها سبليتنج. قال لك ممكن، طبعا ممكن ودننا تلقط السبليتنج ده. ازاي؟ قال لك لو انت حطيت السماعه على البالمونري اريا وطلبت من الشخص انه ياخد نفس عميق، انه يعمل ديب انسبيريشن، قول له خد نفسك، فهنا ربما تسمع السكند هارت ساوند وانت حاطط السماعه على البالمونري اريا، ربما تسمع السكند هارت ساوند صوتين، تسمع السكند هارت ساوند، تسمع السكند هارت ساوند كانه مقسوم نصين، تسمع قفله الاورتيك ثم قفله البالمونري. السبليتنج ده اشمعنى ليه بيظهر مع الانسبيريشن؟ الهارت اهو يا شباب موجود جوه قفص صدري اسمه الثوركس او التشست، مع الانسبيريشن تتسع هذه الحجره فيقل فيها الضغط، يبقى مور نيجاتيف. كبر دماغك دلوقتي عن قصه النيجاتيف والبوزيتيف. مع هذا الانسبيريشن البلاد اللي بيعود للقلب بيزداد، بيسموه الفينوس ريتيرن. مكان مع الانسبيريشن اتسع فالضغط قل فيه، فسحب البلاد اللي جاي من اللور ليمبو اللي جاي من منطقه الابدومين، بدا يبقى فيه قوه تشفط الدم الاعلى ناحيه القلب. تعالى يا دم، فينوس ريتيرن، ارجع يلا بسرعه تعالى. فبدا ان هو الدم بيبدا يرجع بقوه بزياده، يرجع الدم الى الهارت. فيبدا هنا الرايت فنتريكل عمال يوصل له دم كل شويه، فيبدا الرايت فنتريكل على ما يملى يبدا ياجل الكونتراكشن يتاجل، لان لسه في دم عمال يوصل له، في زياده في الدم اللي هي كميه الدم اللي بتوصل له، فيبدا ان هو ياجل هذا الرايت فنتريكل، يعني يستنى يحوش دم اكتر. وما دام هيستنى يحوش دم اكتر يبقى هيعمل كونتراكشن متاخر، وبالتالي على ما طبعا الدم اندفع فيبدا البلمونري فالف عايز يقفل، فيبدا هناخد وقت اطول. ولذلك احنا اتفقنا ان سبب هذا السبليتنج الاورطه بيقفل الاول والبلمونري بيقفل بعديه،
فما بالك لو انا قعدت استنى على البلمونري انه يقفل فتره كمان، فالبلمونري قفل لكن بعد مسافه، فممكن يتضح هذا السبليتنج. تاني احنا قلنا ان الاورطه بيقفل قبل البلمونري، لكن المسافه قريبه جدا، فاحنا بنسمع الصوتين دول عندهم صوت، لكن انت تسمعهم صوتين لو الاورطه قفل بدري شويه والبلمونري اتاخر شويه، فتتسع المسافه ما بينهم، فودني تلقط ان هم صوتين مش صوت واحد. امتى ده بيحصل؟ والدكتور يسالك في العملي، اقول له يا دكتور لما احط السماعه على البلمونري اريا، يعني وانا بسمع السكند هارت ساوند، واقول للشخص اللي قدامي خد نفس، اتنفس، اعمل انسبيريشن، فيقوم مع الانسبيريشن هنعرف ان شاء الله فيما بعد في الريسبيريشن يزداد الفينوس ريتيرن، فالرايت فنتركل ياجل الكونتراكشن على ما يحوش دم، لسه في دم عمال يوصل له، وبالتالي لما ياجل شويه على يقل تفريغه، يقل الايجكشن اوف بلاد، يبقى اذا تاخد وقت اطول. لما يندفع الدم ويجي البلمونري فالف يقفل، يبقى اتاخر في القفل، يبقى اصبح في مسافه بينه وبين الاورطيك فالف، ولذلك هنا هو اصبح ممكن الصوت هنا يتسمع مشقوق، لكن الاورطه قفل بدري والبلمونري قفل متاخر. طيب حضرتك هل ممكن يحصل حاجه ثانيه اسمها ريفرس سبليتنج؟ يعني اسمع الصوت صوتين صحيح، لكن كلمه ريفرس يعني معكوس، يعني مقلوب، يعني البلمونري هو اللي يقفل الاول ثم الاورطه يقفل بعديه. الطبيعي ان مين اللي بيقفل الاول؟ الاورطه ثم البلمونري، انما يقفل البلمونري قبل الاورطه ده وضع معكوس، بس في بينهم وبين بعض مسافه فهتمكنني نسمع الصوت صوتين، لكنه بيسموه ريفرس او بارادوكسيكال، يعني عكسي معكوس مقلوب. امتى يحصل الريفرس سبليتنج؟ لو حد يزودها، يعني قال لك مع الليفت باندل برانش بلوك، لو حبيت تزودها، لو اشمعنى لهواة الناس اللي عايزه تعرف؟ ادي الباندل برانش يا شباب، والكوندكتيف سيستم اوف ذا هارت، الرايت تنتشر فيها الامبلس بسرعه، والليفت الامبلس بطيئه وعلى مهلها، في بلوك في الليفت باندل برانش، يعني الكهربيه بتوصل اسرع للرايت فنتريكل من الليفت فنتريكل، يعني انقباض الرايت هيبقى اسرع، فالبلمونري هنا يقفل بدري، بينما الليفت على مهله لسه الكهربيه هتنتشر فيه وبراحته، الاورتيك فالف يبقى يقفل براحته، ولذلك هنا البلمونري يقفل قبل الاورطه في وضع معكوس، ولذلك هنا يبقى في سبليتنج سكند هارت ساوند، يتسمع صوتين لكنه جه البلمونري قفل قبل الاورطه، يبقى دي في حاله مرضيه اسمها ليفت باندل برانش بلوك. احنا اتفقنا يا شباب لو ان ده الفيرست هارت ساوند وده وراه السكند هارت ساوند، وبعديه الفيرست هارت ساوند ثم بعديه السكند هارت ساوند لط. احنا قلنا الفيرست هارت ساوند بيحصل at the beginning of systole، والسكند هارت ساوند بيحصل at the beginning of diastole. امال المسافه الفاصله فيما بينهما دي تعتبر فتره سيستول ولا دايستول؟ مؤكد طبعا، يعني من اول هنا لغايه هنا كده دي فتره سيستول، مش انت بتحصل في beginning of systole، وانت يا سكند هارت ساوند من لغايه الفيرست الذي يليه، ده انت بتحصل في بدايه فتره الدايستول. طب 3 و4 ثيرد وفورث هارت ساوند بيتسمعوا بالسماعه في غالبيه الاحوال not audible by stethoscope، ما بنسمعهمش بالسماعه، لكن انجل تسجيلهم على هيئه موجات باجهزه اخرى اسمها الفونوكارديوجرام، لكنه not audible. طب ما بيتسمعش ليه؟ لانه صوت ضعيف، لانه صوت ثين، لانه صوت سوفت ضعيف، مفيش فيه كلوجر في الفالفز هي اللي بتعمل الصوت القوي، علشان كده احنا ما بنسمعهمش. انا عمري ما سمعت لا ثيرد ولا فورث هارت ساوند، ربما ممكن غيري يكون سمعهم في حالات خاصه هنقولها دلوقتي. تعالوا نشوف الثيرد والفورث هارت ساوند.
الثيرد هارت ساوند يا شباب، ادي الفنتركل، ادي الاتريا، ادي الفنتركل. الثيرد هارت ساوند هو سببك ايه اصلا؟ سببي هو عبارة عن rushing of blood. رش يعني اندفاع الدم او نزول الدم من الاتريا للفنتركل. لما الفنتركل يا شباب بينزل فيه الدم من الاتريا، الفنتركل ده بيحصل فيه فايبريشن في الوول. فالفايبريشن بتاع الحجرة الضخمة المسماة بالفنتركل دي بينتج عنها صوت ضعيف، طبعا شيء طبيعي ان احنا ما نسمعوش. فالثيرد هارت ساوند سببه هو عبارة عن filling of the ventricle by blood. البلد اللي جاي له من الاتريا او اندفاع البلد من الاتريا، rushing of blood من الاتريا للفنتركل، ففي فايبريشن في الفنتريكولار وول، هو ده اللي بيكون لي الثيرد هارت ساوند. ولذلك جاب قبل كده الدكتور زمزم سؤال خبيث في الحته دي وقال اثناء حدوث الثيرد هارت ساوند الاي فالفز opened ولا closed؟ ده لازم تبقى open. ده انا بقول لك راشنج، سبب حدوث الثيرد هارت ساوند هو راشنج اوف بلاد، اندفاع الدم، نزول الدم من الاتريا للفنتركل. ازاي والصمام مقفول؟ فاذا الاي فالفز هنا بتبقى مفتوحه، ولذلك هنا هو بيبقى الفتره المسماه هنا هو بنسميها في الكاردياك سايكل اسمها رابيد فيلينج فيز، او فتره امتلاء الفنتركل بالدم. في فتره من الكاردياك سايكل بيتملي فيها الدم، بيتملي فيها الفنتركل بالدم. اكيد نزول الدم كده هو معظمه في هذه الفتره من الاتريا للفنتركل، هو ده اللي بيبقى معاه الفايبريشن في الوول اللي بيترجم على هيئه الثيرد هارت ساوند. الصوت بيتسمع لما ده يخبط لما ينزل البلد فاثناء نزوله كده هو يعني ارتطامه وخبطته مع هذا الفنتريكولار وول، وبدا الفنتريكولار وول يحصل له فايبريشن، يبدا صوت يطلع منه. الصوت ده زي ما قلنا ان هو اضعف من ان انت تسمعه بالسماعه. طيب يا ثيرد هارت ساوند، اما انت تسمع كتب ممكن تسمعه في حالات خاصه في الهايبر دايناميك سيركوليشن، لو في دورة دموية سريعة، في كمية دم ان هو بقى متدفقة، في سرعة في السيركوليشن، وكمية الدم اللي بتنزل فنتركل بتبقى من القوة بمكان، والفايبريشن من القوة بمكان اللي ممكن ودني طبعا اذا كانت نظيفة بقى واعمل لها اير واش كويس انه ممكن تلقط هذا الساوند. يبقى في الهايبر دايناميك سيركوليشن، وفي الاطفال في بعض الاطفال ممكن نلقط الثيرد هارت ساوند. بنسمعه فين برضه؟ بنحط السماعه على المايترال اريا، احسن مكان بيسمع فيه هو المايترال اريا. الفورس هارت ساوند يشترك مع الثيرد هارت ساوند في ايه؟ ما بنسمعش، نوت اوديبل باي ستيثوسكوب، سين ضعيف جدا، صوت ضعيف ما بنسمعوش. وبرضه بيشترك معانا، بيتسمع في نفس المكان، احسن مكان نسمعه في المايترال اريا. امال سببك ايه يا فورس هارت ساوند؟ اذا كان الثيرد هارت ساوند نتيجة ان الفنتركل بيحصل فيه فايبريشن، فالفورس هارت ساوند هو بنظهر تميز الاشياء سببه اتريال كونتراكشن. اتريال كونتراكشن، عشان كده بيحصل في الاتريال سيستول او اتريال كونتراكشن فيز. انا احيانا بسميه اتريال ساوند. ما هو اصلا انقباض الاتريا ينتج عنه صوت اتريال كونتراكشن، فالاتريال كونتراكشن ده هو ده الفورس هارت ساوند. يا له من ضعيف اتريال كونتراكشن فيز. علشان كده تسمعه امتى ودني تلقطه؟ لو الاتريال متضخم، لو في اتريال هايبرتروفي او اتريال انلارجمنت. دي الاصوات النورمال هارت ساوند، فيرست وسكند وثيرد وفورث. كده بينقل على جزء اسمه مرمر. كان عندنا احد الدكاتره بيسالها في الشفوي، فمش اسمها مرمر ربنا يخليك، مرمر. الدكتور سأل طالب يعني ايه يا ابني مرمر او ايه اسباب المرمر، فهو الدكتور سأله له يعني خلاص انا لقطت النص الصح يعني، لكن انا متعود اذاكرها في البيت. ما عملوا له مرمر يا دكتور، مرمر. قالوا له مرمر دي مرمر ايه يا حبيبي؟ ده هو الدكتور موجه لك السؤال بالنص الصح، انا ما خدتش بالك خالص. المرمر هي عباره عن صوت، ده نايز، دي ضوضاء، صوت بنسمعه في السماعه. بس هذا الصوت دليل على اشكاليه،
الميرمر هنا يا شباب هو عباره عن turbulent blood flow. turbulent blood flow يعني دوامي. يعني البلاد فلو اصلا يا شباب هو ماشي في البلاد فيزلز بتاعتنا مش صوت، سايلنت، زي وانت ماشي جنب ترعه، الميه ماشيه في الترعه ملهاش صوت. الدم بتاعنا ماشي في البلاد فيزلز سموث وسايلنت. امال امتى يبقى له صوت؟ امتى الدم يعمل، لما يعمل موجات، لما يعمل دوامات. ودي بتحصل امتى؟ لو انا جاي من مكان البلاد فيزلز متسعه في فازو دايلاتيشن وفجأة رايح على مكان ضيق في فازو كونستريكشن، هنا الدم اللي جاي هنا كده يبدأ يعمل شوية دوامات، يبدأ يعمل توربulent blood flow، ممكن يصدر عنه شوية ازعاج، نويز، ميرمر، تشينج في الدايمتر او تشينج في الدايركشن. ادي فالف اهو والمفروض يسمح بعبور البلاد في اتجاه واحد، لكن لما يبقى القصب ده مفوت فالبلاد فلو ممكن يرجع في اتجاه عكسي يخبط مع اللي جاي من هنا يعمل لي هنا دوامات. لا هنا اسمع شويه نويز اسمها الميرمر. لما الدم يبقى بيجري بسرعه في الهايبر دايناميك سيركوليشن فبيجي هنا دم كتير عند المكان اللي فيه الفالفز والصمامات. الصمامات مش ضيقه، الصمامات زي الفل، الراجل ده مش مصاب في صمام، صماماته ممتازه، بس المشكله انه جاي دم اكتر واسرع فبتحوش هنا فيبدا يعمل في المكان الضيق ده. هو ضيق بالنسبه للدم اللي جاي كتير لكن هو مش ضيق، هو الفالف طبيعي. ففي الهايبر دايناميك سيركوليشن ممكن هنا هو لو اتغير الفيلوسيتي سرعه الدم ممكن يحصل هنا شويه دوامات فتؤدي لنويز، اضطراب اسمه ميرمر. ايضا تشينج في الفيسكوسيتي حتى في الزوجه، حتى لو دمي بقى خفيف نتيجه انيميا يبقى معاه سرعه اكبر. نفس القصه بتاعه الهايبر دايناميك سيركوليشن. انواع الميرمر نوعين رئيسيين، فانكشنال واورجانيك. دايركشن يعني انا جاي من مكان واسع بدم كتير ورحت على مكان ضيق. تخيل انت لما بتبقى واقف فوق ترعه كبيره شويه ويجي في المكان اللي فيه البوابات تلاقيهم مقفلين البوابات وسايبين بوابه واحده بس مفتوحه، تلاقي الصوت هنا في صوت بقى، في صوت للميه. لان انا جاي من مكان واسع على مكان ضيق تبدا فيه شويه دوامات فتسمع صوت. الدايركشن بمعنى ان انا عندي قصب اهو وفالف بيعدي البلاد فلو في هذا الاتجاه، فلما يبقى هذا القصب مفوت فيبدا الدم يروح في اتجاه عكسي لاتجاه السريان الاصلي، يبدا ممكن يعمل لي دوامات ويعمل لي ميرمر. يبقى اذا اختلاف الدايركشن او اختلاف الدايمتر ممكن يعمل لي ميرمر، شويه صوت كده مضطرب بيسمى ميرمر. الميرمر ممكن يبقى فانكشنال. يعني ايه فانكشنال؟ كلمة فانكشنال اكتب جنبها يعني الفالف السليمة not affected. يعني واحد يبقى عنده ميرمر والصمامات بتاعة القلب سليمة وزي الفل، لان اشهر اسباب الميرمر اصابة الصمامات، يا اما ضيقة قوي يا اما متسعة قوي، دي تعمل ميرمر مؤكد. الصمامات فيها مشاكل تعمل ميرمر، انما ممكن يبقى فيه ميرمر والصمامات سليمه دي بنسميها فانكشنال. زي الهايبر دايناميك سيركوليشن، جاي دم كتير وادي الفالف طبيعي بس الدم الكتير اللي جاي دوت والسرعه في الدمويه اللي جايه والهايبر دايناميك سيركوليشن اللي لها اسباب متعدده زي الانيميا، زي الست الحامل، زي الثايروتوكسيكوزس، الغده الدرقيه زياده الافرازات منها. فالدم هنا لما يجي بسرعه وبيجي كتير فالمكان ده بيبدو كانه بالنسبه له ضيق فيحصل شويه ميرمر، بس هنا الفالف مش فيه مشكله، هنا الفالف نوت افكتد، مفيش اشكاليه اصابات للفالف فدي يسموها فانكشنال ميرمر. اما لو الفالف هو اللي متاثر بيسموها اورجانيك. فكلمه اورجانيك اللي هي العضوي دي الترجمه الحرفيه لها عضوي، لا دي تعني فالفز اور افكتد، ده مريض في صمامات القلب، في مشكله في الصمامات، زيادة في إفرازات الغدة الدرقية، تسمم توكسيكوزس يعني تسمم، وثايرو اللي هو هرمون الثايروكسين اللي جاي من الغدة الدرقية، كأن الشخص ده عنده زيادة في الإفرازات لدرجة إن هي عاملة له مشاكل. اورجانيك ميرمر معناها ان الفالفز متاثره، ان الفالفز افكتد،
ودي خلي بال حضرتك سببها مشكله في الصمامات. الميرمرز ممكن تحصل في فتره السيستول بسميها سيستوليك ميرمر، ممكن تحصل في فتره الدايستول اسميها دايستوليك ميرمر، ممكن تحصل في الاثنين اسميها كونتينيوس ميرمر عشان ما نتلخبطش. كنا في البطنه وفي الاطفال لما يجي اطفال نسمع بالسماعه ولد عنده مثلا ضيق في صمام ما، فنسمع بص حضرتك كده بالظبط، بس انا هجيب على التصوير البطني وتقول لي حضرتك الميرمر ده سيستوليك ولا دايستوليك. لب ضب لب ضب لب ضب لب ضب فيرست وسكند طبيعي، بس دي ميرمر ده نويز، وجاي في فتره هنا تعتبر الدايستول لان انا بعد سكند. لا اله الا الله قبل الفرس. الفرس علامة بداية الأسطول. لطش. طب ايه رأي حضرتك في مريض تاني سمعنا الصوت ده؟ لطش ضب. ده هنا الميرمر في فترة الأسطول. ده له أسباب وده له أسباب. عرفت ازاي؟ أنا ممكن من السماعة أقول ده الاحتمال والله في كذا. احتمال الفالف الفلاني هو اللي فيه مشكلة. من تشخيصي هي سيستوليك ميرمر ولا دايستوليك ميرمر. السيستوليك ميرمر دي عشان انت ما تتحيرش اس سيستوليك، يبقى لازم عشان تظبط الموضوع ده لازم تجيب الحاجات اللي فيها اس. بص سيمي ليونر فالفز اللي فيها اس. طب يبقى معاها ستينوزس ولا ريجرج او انكومبتنس. ستينوزس يعني ضيق، انت بالفقاقة كده هتجيب الستينوزس. ليه؟ عشان تجيب الاس مع الاس مع الاس. يبقى اذا كان في ضيق في السيميليونر فالفز اللي هم الاورتيك والبلمونري مؤكد هيبقى معاها سيستوليك ميرمر. او في اتساع في الاي بي فالفز، اتساع بيسموه انكومبتنس، والعكس صحيح مع الدايستوليك ميرمر عشان ما تحيرش. كونتينوس ميرمر، تخيل بقى في طفل سمعناه بالسماعه، انا مش سامع الفيرست ولا السكند، انا سامع ميرمر كونتينوس فيرست في السيستول وفي الدايستول، مضيعه صوت الفيرست والسكند اصلا. الحالات اللي فيها كونتينوس ميرمر حالة اسمها ان شاء الله هنتعرف عليها في الفيتال سيركوليشن، لكن هنقول دلوقتي يعني ايه بيتنت داكتوس ارتريوزس، ويتميز بسلاسة سهولة الألفاظ ووضوح المعاني ودقة العبارات. بيتنت داكتوس ارتريوزس يعني ايه؟ ما انا هقول دلوقتي. الجنين يا شباب بيبقى الأورطة والبلمونري جنب بعض وبينهم وبين بعض ضغط مفتوحة. ضغطة يعني ضغط، وبيتن يعني اوبن. وارتريوزس بين تو ارتريز، ودي لها حكمة مبهرة في الفيتوس هندرسها بالتفصيل، فلكي لا نتوه في التفاصيل هندرسها في الفيتال سيركوليشن. ايه حكمتها اللي مش جايين ندرسها النهارده. هنقول الحالة دي بيتن في ضغط ارتريز في الفيتوس في الجنين بيبقى لها حكمة ان يبقى في قناة مفتوحة ما بين الأورطة والبلمونري وبتنفذ البلاد فلو على بعضهم. لكن خلي بال حضرتك بعد البيرث بعد الولادة بساعات دي بتنقبض وتضيق وتتحول لليجامنت في الآخر، يبقى ده كأن رابط وده يتقفل لوحده وده لوحده بقى مستقلين عن بعض. فإذا في أطفال اتولدت وما اتقفلتش عندهم الضغط اللي كانت لها حكمة وهو فيتس ولكنها ظلت مفتوحة، فهنا نتيجة بقى ان الدم عمال يندفع من الأورطة في اتجاه البلمونري ففي صوت بنسمعه رايح جاي، صوت ميرمر. دي لازم تتقفل، دي لازم الولد دي تعمل جراحية في الحال، لازم يعني في أقرب فرصة في أقرب وقت. إذا ما اتقفلتش بعد ساعات من الولادة خلاص يبقى لازم ان احنا اما ندي للولد ده علاج يحاول انه يقفلها، لا اما احنا بنعمل له عمليه جراحيه ولازم تتقفل. هي كده المفروض انها تقفل طبيعي. فاذا ظلت مفتوحه بنسمع الميرمر تقلب اكتر.
دخلنا بقى في لب المنهج، عايزين نقدر بقى على طول. هو ده بقى من اول طبعا خلي بال حضرتك زي ما قلت لحضرتك الاي سي جي والهارت ساوند في اخر السنه دي حاجات عملي نقراها كده مع بعض بقى في العملي، نتكلم على التكات الكلينيكيه في العملي بقى، وايه الحاجات البراكتيكال اللي ممكن نستقل فيها في الاي سي جي مره ثانيه وفي الهارت ساوند. لان الهارت ساوند متعلقه بالسماعه، السماعه دي لها قصه في العملي انه بنحكيها مع بعض ان شاء الله. فانا بشرحه ده لانه موجود في النظري، معناه انه ممكن يجي جزء منه في النظري بس متعارف عليه مش في اجزاء في النظري خالص. لكن تعالوا نشوف بقى الاريزميا في بدايه كلام دي في اسئله كثيره. وطبعا واحد بيشفق عليكم في الاريزميا لكن انتوا قدها ودود. الاريزميا حرف ونفسي. احنا اتفقنا وخدنا حاجه اسمها ريزميديتي، القلب له ايقاع منتظم. بنتكلم على 2 ار مهمين عندنا، ريت وريزم. ريت عدد، انا بتكلم على 70 75 بيت بير مينيت، ده النورمال في الادلت بيرسون during rest 70 بيت بير مينيت. فاذا زاد عن الطبيعي دي تاكيكارديا، ده نوع من الاريزميا. اذا قل عن الطبيعي دي براديكارديا، ده نوع من الاريزميا. يبقى الاريزميا مش معناها اضطراب في الايقاع، ممكن لا اضطراب في الريت في العمل بس، او اضطراب في الريزم في الايقاع. يعني عدم انتظام الايقاع هيعتبر اريزميا. فاذا هي abnormal ريت او ريزم سموها اريزميا. في اشكاليه في الايقاع ده اما سريع لا اما بطيء. بتكلم عن الريت. الايقاع ممكن يبقى ريجولار منتظم وممكن يبقى irregular غير منتظم. فتعال نشوف ايه قصه الاريزميا دي واسبابها. الاسباب في اسباب فانكشنال. شرب القهوه والشاي الكتير دي مواد منبهه. ده ماده الكافيين بتزود الاكسايتابيلتي والكونتراكتيليتي بتاعت عضله القلب. ده الاكسايتابيلتي ده الكهربيه. اذا انا شربت قهوه اكسس كوفي انتي، ويا سلام لو معاها سجاره بقى او معاها سجاير سموكينج، ولو معاها ستريس، الف مبروك، الاريزميا قليله، الاريزميا قليله. وده الحاجات دي متلازمه، ده يعني ده مع ده مع ده. الشخص اللي بيشرب قهوه وشاي كتير تلاقيه بيشرب سجاير كتير، وتلاقيه دايما عصبي وخلقه ضيق وعلى طول ستريس وتوتر. لكن في حاجات مشاكل في القلب يبقى معاها اريزميا، زي اشهر اسباب اسكيميا في الهارت. ان في نقص في البلد فالضيق جوه، في قصور في الشرايين التاجيه، في هارت اسكيميا، في روماتيك فيبر، حمى روماتيزميه. ده عباره عن نوع من انواع البكتيريا اللي بتبعت توكسينز تدمر في صمامات القلب وتضعف من عضله القلب وتعمل مشاكل اسمها حمى روماتيزميه، روماتيك فيبر. يعملها ميكروب سبح اسمه ستريبتوكوكاي. بلاش على الكلام ده مش مكتوب طبعا. حمى روماتيزميه. الهايبر ثايرويدات، تضخم الغده الدرقيه او ثايروتوكسيكوزيس، ان ابدا افرز كتير من هرمون الغده الدرقيه وتبدا ولع. ده بتاع غير الميتابوليزم، ده بتاع زياده ضربات القلب، ده بتاع لخبطه في ضربات القلب. ولذلك هنا يا شباب احنا بنتكلم على اسباب للاريزميا كثيره. ديجيتاليز توكسيسيتي، احنا عارفين ان الديجيتاليز بيقوي عضله القلب، بيعمل كونتراكتيليتي قوي جدا، لكنه في نفس الوقت بيقلل عدد النبضات، بيضعف الكوندكشن، بيقلل. ده عضلته في انه بيستخدم في الهارت فيلير، انه بيقوي النبضه يعمل كونتراكشن قوي، لكنه بيقلل العدد، بيريح عضله القلب. فتخيل لو واحد خد ديجيتاليز كتير عشان قلبه حديد، فخد ديجيتاليز عملوا تسمم بالديجيتاليز، فبقى عدد نبضات القلب قل جدا، دخل في اريزميا. احنا قلنا الاريزميا لخبطه بزياده او بنقصان. لخبطه الايونات هي البوتاسيوم لو ما يستوب الهارت دايستول زي ما خدنا قبل كده. تعالوا نشوف ميكانيزمات بتاعت
الاريزميا نختم فيها. 3 تحفظهم زي اسمك لانهم متكررين امتحانيا. لا ده كلام بقى بنقول كده اكتب جنبه هام نظري. اذا كان الاي سي جي والهارت ساوند هام عملي، لكن امتحانات الام سي كيو الكومبليت ممكن تلاقي فيها تكات فيهم، لكن بتكلم هم الاساس من الموضوعات عمليه. انما اول الاريزميا ده جه في الامتحانات كتير، ميكانيزمز اوف اريزميا. 3 ميكانيزمات انا هجيبهم من رقم 3 ثم رقم 2 ثم رقم 1 اللي مكتوبين عندك عشان اسهل، كلمتين وبس. اكتوبيك فوكس، بؤرة غلط، دي مولد ومصدر كهربي غير معتمد. اصل المولد الكهربي المعتمد عندنا هو السينود ثم الفينود ثم الكرنجي فايبرز المنتشره في الفنتريكولار ماسل فايبر. دي المولدات الكهربيه اللي تخلت عن وظيفه انها تبقى عضله من عضلات القلب تعمل كونتراكشن وريلاكسيشن، دي بقت عضله من مكونات القلب تطلع كهرباء اوتوماتيك سيل. لكن لما تيجي بؤره تتجن، جزء من الاتريا او جزء من الفنتريكل يتهبل ويبقى له قدره كان انيشيت امبلس، يقدر يطلع امبلس ينافس الاس اي نود ويعمل لي برجله ويعمل لي لخبطه في ضربات القلب، دي بنسميها اكتوبيك فوكس. دي بتفسر بعض انواع الاريزميا زي حاجه اسمها بريماتيور بيت، هي بالتفصيل ان شاء الله فما تستعجلش، وباروكسيزمال تاكيكارديا. الاكتوبيك فوكس بؤره مش طبيعي انها تطلع كهربيه، دي طبيعي انها تنقبض تعمل كونتراكشن وريلاكسيشن، انما تبقى قادره انها تطلع امبلس، ده العجيب الغريب في الموضوع. 2 برانشنج ثيوري او يسموها تشين رياكشن. والله تشين رياكشن يعني تفاعل متسلسل يعني وبرانشنج يعني تفرع، ودي بتفسر نوع من انواع الاريثميا اسمه فايبريليشن. ايه يعني ايه تفرع وايه تفاعل متسلسل ده؟ قال لك بص معايا على الرسمه، ادي الهارت اهو. لو الهارت بيعاني من اسكيميا، الحته دي فيها اسكيميا والحته دي فيها اسكيميا والحته دي فيها اسكيميا مثلا، في اكتر من اسكيميك اريا منتشرين في الهارت. الامبلس لما تيجي تنتشر في المكان دوت وتلاقي في مكان فيه اسكيميا، تقوم مقسومه لاثنين امبلس ويلفوا من حواليها ويعدوها، وبقت الامبلس بقوا 2، ونيجي نعدي على اللي بعدها بقوا 2، ونعدي دي على اللي بعدها بقوا 2. الامبلس عماله تتوالد وكاني داخل في قصه فيها تفرعات، كل شويه الامبلس يبقوا 2 والاثنين يبقوا 4 والاربعه يبقوا 8 وهكذا. وتخيل بقى يبدا الجزء ده في عضله القلب يعمل كونتراكشن لوحده، وعلى ده ما يوصل يعمل كونتراكشن لوحده. ايه ده؟ ما بقيناش كلنا ايد واحده، بقى كل حته في الهارت بتعمل كونتراكشن مع نفسها، مش كده اسمها فايبريليشن، كأن كل فايبر استقلت، دي بتعمل كونتراكشن في الوقت اللي غير دي غير دي غير دي. بيشبهوها بكيس، الفنتركل بقى كيس في ديدان، مليان ديدان بس مش متناغمين في الحركه. هتلاقي ده هنا حته بتحصل فيها حركه لوحدها، ودي حركه ثانيه، ودي بعد شويه دي بتتحرك، كل حته دي مفيش تناغم، مفيش ان الفايبر كلها ايد واحده، اكت از وان سيستم، اكت از وان فانكشنال يونت، بقى كل واحده في اتجاه. فده اسمها برانشنج او تشين رياكشن، بتفسر حاجه هناخدها اسمها فايبريليشن، هناخدها ان شاء الله الحصه اللي جايه. الاولانيه بقى يا شباب في الميكانيزمز اوف اريثميا واللي نختم بيها، وبتفسر جزء في الاريثميا اسمه اتريال فلاتر، وهناخده ان شاء الله